خوتي المغاربة، السلام عليكم. اليوم درت هاد لا فيديو هادي بغيت نهضر على واحد لو تروك، واحد لو سوجي اللي ولا كلشي كيهضر فيه، اللي عارف واللي ما عارفش واللي عند بالو عارف. انا اليوم بغيت نعطي فيه ان افي، مون بوين دو فيو. نهضروا على اول حاجه اللي هي شنو، اللي هي المقاصه، ونهضروا على بن كيران وشنو جا وقال لك هو غادي يدير وغادي يدير وغادي يدير، ساعه ما دار والو. أه نهضروا على المقاصة قال لك غادي يحيد فيها ديك الدعم اللي كتعطيه الدولة. المقاصة هو شنو؟ هو صندوق الدعم ديال لي سيتويان ماروكان اللي فقراء، ماشي العاديين الفقراء. باش كيقلب في هاد صندوق الدعم هذا، شنو لقاو؟ لقى بان ما كاينش واحد التقسيم عادل ديال هاد صندوق المقاصة. علاش؟ حيت جاو باش يحسبوا لا موين جينيرال ديال لا كونسوماسيون ديال هادوك الناس الفقراء، ديال الناس اللي لبات عليهم. لقاو بان الفقراء كونسوميو قل من داكشي اللي كيكونسوميو الناس اللي لبات عليهم في لي برودوي اللي فيهم الدعم. اذا جينا نعطيو بحال دابا اكزامبل البوطه، المعدل العام ديال المواطن عادي كيستعمل جوج بوطات، ثلاثه البوطات. سوا الدوله كتعاونو في 100 درهم حتى ل 200 درهم، حيت البوطه دايره ب 142 درهم نورمالمون. حنا كنجيو كنخلصو 42 درهم، هي الدوله كتعاونك في 100 المهم 100 درهم في البوطه. الا كنت كتعمل جوج ثلاثه 200 حتى ل 300 درهم. نمشيو لهند داك لاباس عليه عنده في لا موين جينيرال ديالهم كاينه 6 د البوطات حتى ل 7، 5 حتى ل 6 بالا. 5 حتى ل 6 كنجي كنحسبها كنلقى بان كيتعاون في 500 ولا 600 درهم. هادشي غير في البوطه. كيفي باش كنهضروا على المقاصه كتعاون هذيك 600 درهم وهذا كتعاونو ب 200 درهم ولا 300 درهم، كنشوف ان كاين واحد الفرق. الوغ كو نورمالمون المقاصه خصها تعاون هذاك اللي فقير، ماشي هذاك اللي لاباس عليه. بن كيران جا الله يكثر خيرو، جا قال لك ودي ما يمكنش المقاصه تولي كتعاون اللاباس عليه والفقير تخلي، الوغ كو هي دارت للفقراء والارامل وهذه الناس اللي بحالو. شنو قال لك؟ قال لك غادي يحيد المقاصه، وغادي يدير دعم مباشر. دعم مباشر مزيان. علاش؟ بحال اللي دايرين لي بيي بلو زافونسي كو نو. كاين دعم مباشر. كنجي كنحسب لا موين جينيرال ديال لا كونسوماسيون اللي كنتي كتكونسومي دوك لي برودوي اللي فيهم الدعم، ماشي لي برودوي كاملين، لي برودوي فيهم الدعم. البوطه، الزيت، الطحين، السكر. كنجي كنشوف كنتي بحال دابا باغ اكزومبل مثال، كتكون الدوله كانت كتعاونك في 2000 درهم ولا 1500 درهم في الشهر ولا 1000 درهم في الشهر. داك الدعم هذا كيكون بحال عندك واحد لاكارت فيزا اللي كتجي الدوله كت فيرسي لك فيها الفلوس. كتجي انت في الاخر ديال الشهر كتلقى عندك واحد لو سولد لديك الدعم اللي نورمالمون كتعطي لك الدوله انديريكتومون. دابا كتعطي لك الدوله ديريكتومون دوك لي كارت ديالك، دوك لي كارت اللي عندك. ندوزو لواحد اللعبه ديال لي كوب دانفستيسمون ديال 15 مليار دو درهم، اللي بزاف قال لك لا، ولا انفستيسمون ولا باش ما كيكونش الانفستيسمون انفراستركتور كتبقى هي هذيك، ما كيكونوش لي زوف دونبلوا ما كيتزادوش، ما كيبقاوش الناس يخدموا. هذه ماشي الناس ما كيبقاوش يخدموا، لا. وماش بحال دابا ياك سوا حيت ديجا دوك لي 15 مليار دانفستيسمون راه ماشي هما دوك لي 15 مليار باش المغرب فهمتي غاديه وكتبني وكدير مشاريع، لا. دوك لي 15 مليار راه غير موخولي شويه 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 من الحاج، شويه من كل ميزانيه ديال وزاره ولا ديال أه دوك لي كوب دانفستيسمون قال لك مابقاوش ما تبقاش الخدمه. ماشي ما تبقاش الخدمه، مي بلاصه ما كانت غادي يخدموا 100,000 واحد تولي يخدموا 50,000 واحد كمثال. كيفاش غير الخدمه كتقل بالحق.
هادشي غير في داكشي اللي هو بوبليك، اما في تو سكي بريفي كتلقى هذاك هو هذاك، هادشي ما كيقيس كاع داكشي بريفي. لا لانفراستركتور لما كانت لانفراستركتور كيف لي زانفيستيسور ما تيجيش. نقدر نقول لك بان لانفيستيسور ما كانش غادي يجي كنا مشينا خدينا ان كريدي باش نعاود باش ما ناخذوش باش ما نديروش دي ان هاد لو كوب دانفستيسمون ديال 15 مليار دو ديرهم، حيت ما كناش درنا ان كوب دانفستيسمون كنا نمشيو ناخذو ان كريدي. باش نردو ان كريدي المغرب ماشي بحال البلدان البتروليه وداك التحرك كيف خصو ياخذ ان اوتر كريدي فوسفات. سي فري مي فوسفات ما عندوش واحد المدخول اللي هو بحال البترول، كيف غنمشيو ناخذو ان اوتر كريدي مورا ان اوتر كريدي مورا ان كريدي. واحد مومون دوني غتولي ما تبقاش عندك ما تبقاش عند ليطا عند البلاد واحد ما يبقاوش يشوفوها بواحد النظره بروفيسيونيل. علاش ما يبقاوش يجيو انفيستيو باش ان انفيستيسور كيشوف بان لو بي فين هما غاديين عامر بليدات وعامر بهذا كيف ما تي ما كيجيش انفيستي فيه، ما عندوش يجي انفيستي فيه. ولا بروف سي كو كما كنا مشينا زدنا خدينا لي كريدي كما كانش ديك ايرونوتيك كما كانت جيت تانفيستي عندنا، كما كانش بليزيور غروند كونت مونديال يجيو انفيستيو عندنا في العهد ديال بن كيران. توت ان ساشون كو المغرب كان عنده عجز ديال 6% في الميزانيه ديالو. باش كنهضروا على عجز ديال 6% كيف كنهضروا على حاجه اللي هي خطيره. علاش؟ حيت قبل ما يطلع بن كيران ما كانش عجز، بالحق كان ان بلوس ديال 0 شي حاجه. في الحكومه اللي فاتت داك العجز داك لو بلوس ما خلاتوش ورداتو عجز ديال 4%. كيف باش جا بن كيران لقى في يدو اول مشكله تلقات ما هي العجز ديال 4% والميزانيه ما كانتش 100% هذا العام. سكيفي كان خصو لابد باش ياخذ ان كريدي كما كان هذا ان كوب دانفستيسمون كان خدا ان كريدي كان العجز غادي يزيد غادي يولي 9% افيك لو طون غادي يقدر يطلع ل 14%. فاش كتقول لي على بلاد فيها عجز 14% وكتقول لي نمشي نقلبوا على لي زانفيستيسور، خاصك فريمون تحلم بها. حتى شي انفيستيسور ما بغى يحط فلوسو في شي حاجه اللي ما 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 فيهاش رواج. باغ كونطخ كاينين شي معارضات. دابا المغرب كله ولا معارض على اللي كيبان لي انا اللي ما فاهم. المهم اللي كيقول راه فاهم كيجي كيقول لك المعارضه. علاش كتقول المعارضه؟ كتقول بان المغرب باش طلع بن كيران ليكونومي ديال المغرب ولات هابطه. منين ولات هابطه؟ لو سيكتور ديال التوريزم في هاد لي 5 ديرنيير موا طلعت 4%. في l'investissement externe طلعت 45%. باش كنهضروا على une augmentation ديال 45% ce qui fait كاين واحد ليفور كديروا الحكومه وكيديروا ديك الاستراتيجي ديال الحكومه كيف غاديه مزيان. لاغريكولتور الحمد لله عندنا هذا العام 95 مليون قنطار غادي تحصد، soit une augmentation de 23%. 23%, ce n'est pas rien du tout. C'est pas rien. عندك البطالة تعرف فيها واحد المشكل. مشكل انا جاني غريب. علاش بديت كتلقاه هو شومير ما عندوش فلوس، ما عندوش بي دي جي ولا ما عرفت مو ولا ما عرفتش طاف شي واحد من الطاف اللي فهمتي غادي بيستوني وخاك تقول لي غادي ندير لك مباراة باش تدخل تخدم، كيقول لك لا. بحال تيقول لك خلي ولد الديريكتور يدخل ولده ويدخل المعارف ديالو بلا حتى واحد ما يهضر معاه، وانا كذلك. بالحق خصك تعرف بان ولد الديريكتور يطلب منك انت. سكيفي من الاحسن نديرو واحد المباراة فهمتيني غيدوز فيها كلشي، ولد الديريكتور ولد العساس غيدخلوا كاملين في قاعه وحده، كلشي غادي يدوز. غيولي واحد لو جو ديال لا كومبيتونس، غتولي فهمتيني
لا كومبيتونس ديالك، داكشي اللي قريتيه، داك لو باغاج اللي عندك في داك لو باغاج اللي عندك في راسك هو اللي غادي يخليك تخدم، ماشي لو بيستون ديالك. سكيفي انا بور موا سي ميو تكون المباراة كو آه كو يكون التوظيف المباشر. بغيت غير نفكر واحد القضيه، بان المغرب الى كلاسي لو دوزيام، ليكونومي ديال المغرب الى كلاسي لا دوزيام في المغرب، في لافريك باردون، في لافريك. سكيفي سي سا بروف اون شوز، سا بروف كو ليكونومي ديال المغرب غاديه مزيان، ولا استراتيجي اللي واخدها المغرب غاديه مزيان. وباش كتقول لي على السياحه الجنسيه ولا السياحه هذيك، راه فين ما مشيتي لي زيتازوني، مشيتي درتي لوروب كامله، مشيتي لازيا، غتلقى لابد ما كتكون السياحه الجنسيه هذه سي كيك شوز كي ناتوريل. سي فري كو فوالا ما خاصهاش تكون، او نوتر ريليجيون ما كتخليش تكون بالحق. ما تقدرش تبدل الفكر اللي عند شي وحدين، ما تقدرش تبدل الفكر اللي عند شي وحدين. او ليطا راه تيدير نورمالمون، راه الي كونسيون بان كاين السياحه الجنسيه، ولكن راه ماشي اون فيزون بحال هكذا que باش غادي ما تبقاش هادشي حاجه جديده. مي il faut prendre la responsabilité, il faut être conscient، حيت هادي بلادنا، حكومه 4 سنين وغادي تمشي بالحق، هادي حنا بلادنا وغنعيشوا فيها دائما. كيف خصنا نعرفوا المصلحه ديالنا فين كاينه. المصلحه ديالنا ماشي هي باش خصنا نوعاو، اون غرو خصنا نوعاو. السياحه جنسيه ولا السياحه ما جنسيه خصنا نحاربوها، ماشي الدوله اللي غتحارب كلشي. الدوله كدير واحد الدور، خاصها دير واحد الدور كبير، والشعب عنده واحد الدور كبر، حيت الشعب خصو يحس بالمسؤوليه اللي كاينه في العاتق ديالو. كما حتى الحكومه خصها تهز المسؤوليه، وخصهم كاين دي ديسيزيون اللي خصهم يتراجعوا، خصهم يتاخدوا بحال المقاصه. خصها تكون هاد لا ديسيزيون اللي خداها بن كيران، سي اون ديسيزيون كو جونكوراج. مي en même temps ماشي يجيو يحيد الدعم كامل دقه واحده، يحيد حاجه بحاجه سينو ماشي الصغار اللي غادي ينوضوا ليه، مي الكبار غادي ينوضوا ليه. هذا هو البروبليم اللي عند بن كيران، سي كو كي عارف كو الشعب اللي كيبغي عنده واحد الشعبويه كبيره بالحق، الشعبويه ديالو ما فيهاش الدروع على الكبار، ما فيهم غير الدروع على الصغار، الشعب الصغير. اما الناس الكبار هما اللي غادي يكونوا عائق بالنسبه ليه، وبحال اللي دايرين ليه دابا بزاف ديال العوائق والمشاكل. كونكلوزيون، لا بروشين فيديو ان شاء الله غادي نهضر شويه على الوعي، وشويه على لا سوسيتي ديالنا فين وصلات، والمشاكل اللي عندنا، والمشاكل اللي حنايا مازال حتى الان مازال ما كنعطيوها كنهضروش بعين الاعتبار. J'espère que cette vidéo vous plaira, ou j'espère que vous allez comprendre ce que j'ai ce que je vous ai dit. Oh, ça